الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين، وعلى من استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الأحبة الحضور، أيها الإخوة والأخوات المستمعون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم، وسدد على طريق الحق خطاي وخطاكم. أسأل الله العظيم رب العرش الكريم أن يجمعني وإياكم في دار كرامته إخوانا على سرر متقابلين. أسأله سبحانه أن يغفر ذنب المذنبين ويقبل توبة التائبين، وأن يدل الحيارى ويهدي الضالين، ويغفر للأحياء وللميتين. أمر الله عز وجل بالتوبة فقال: وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. ووعد جل في علاه بالقبول فقال: وهو الذي يقبل التوبة عن عباده. ثم فتح الرحمن باب الرجاء فقال: لا تقنطوا من رحمة الله. أخرج مسلم من حديث ابن عمر رضي الله عنهما أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: يا أيها الناس توبوا إلى ربكم فإني أتوب إليه في اليوم 100 مرة. وأوحى الله إلى داود عليه السلام: يا داود لو يعلم المدبرون عني كيف انتظاري لهم ورفقي بهم وشوقي إلى ترك معاصيهم لماتوا شوقا إلي ولتقطعت أوصالهم من محبتي. يا داود هذه إرادتي في المدبرين عني، فكيف إرادتي في المقبلين علي؟ يا من يرى ما في الضمير ويسمع، أنت المعد لكل ما يتوقع. يا من يرجى للشدائد كلها، يا من إليه المشتكى والمفزع. يا من خزائن رزقه في قول كن فيكون، والخير كله عندك أجمع. ما لي سوى فقري إليك وسيلة، فبالافتقار إليك فقري إليك أرفع. ما لي سوى قرعي لبابك حيلة، فلئن رددت أي باب أقرع. ومن ذا الذي أدعوه وأهتف باسمه إن كان فضلك عن فقيرك يمنع. حاشاك أن تقنط من فضلك عاصيا، الفضل أجزل والمواهب أوسع. عنوان اللقاء: قوافل العائدين. نعم، قوافل العائدين. وسيتكون اللقاء من مقدمة وبداية وختام، وبينهما أخبار 5. الخبر الأول: لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. الخبر الثاني: سبحان مغير الأحوال.
الخبر الثالث: أترضى أن تكون مثل هذا؟ الخبر الرابع: طريق المخدرات. الخبر الخامس: هدايتي على يديه. ثم الختام. فإلى أول الكلام. أول الكلام: روى البخاري رضي الله عنه من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن لله ملائكة يطوفون في الطريق يلتمسون أهل الذكر، فإذا وجدوا قوما يذكرون الله تنادوا هلموا إلى حاجتكم. قال: فيحفونهم بأجنحتهم إلى السماء الدنيا. قال: فيسألهم ربهم جل في علاه وهو أعلم بهم: ما يقول عبادي؟ قال: يقولون يسبحونك ويكبرونك ويمجدونك ويحمدونك. فيقول جل في علاه: هل رأوني؟ قال: فيقولون: لا والله ما رأوك. قال: فيقول: كيف لو رأوني؟ قال: يقولون لو رأوك كانوا أشد لك عبادة وأشد لك تمجيدا وتحميدا وأكثر تسبيحا. اللهم لا تحرمنا لذة النظر إلى وجهك والشوق إلى لقائك في غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. اللهم زينا بزينة الإيمان واجعلنا هداة مهتدين. قال: فيقول جل في علاه: فما يسألوني؟ قال: فيقولون يسألونك الجنة. قال: فيقول: هل رأوها؟ قال: يقولون لا والله يا رب ما رأوها. قال: فيقول: فكيف لو رأوها؟ قال: يقولون لو أنهم رأوها كانوا أشد عليها حرصا وأشد طلبا وأعظم فيها رغبة. فأين المشمرون؟ أين المشمرون؟ قال: فيقولون. قال: فيقول: فمما يتعوذون؟ قال: يقولون من النار. قال: فيقول: هل رأوها؟ قال: يقولون لا والله يا رب ما رأوها. قال: فيقول: كيف لو رأوها؟ قال: يقولون لو رأوها كانوا أشد منها فرارا وأشد لها مخافة. اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار. قال: فيقول: أشهدكم أني قد غفرت لهم، فأبشروا يا أهل هذه المجالس، أبشروا يا أهل هذه المجالس. قال: يقول ملك من الملائكة: فيهم فلان ليس منهم، إنما جاء لحاجة. فيقول جل في علاه: وله قد غفرت، هم الجلساء لا يشقى بهم جليسهم. نعم، أبشروا يا أهل هذه المجالس، فربكم ذو رحمة واسعة. اسمع منادي الله ينادي: ألا قد طال شوق الأبرار إلى لقائي وإني أشد شوقا لهم. ألا من طلبني وجدني، ومن طلب غيري لم يجدني. من ذا الذي أقبل علي وما قبلته؟ من ذا الذي طرق بابي وما فتحته؟ من ذا الذي توكل علي وما كفيته؟ من ذا الذي دعاني وما أجبته؟ من ذا الذي سألني وما أعطيته؟ أهل ذكري، أهل مجالستي، أهل شكري، أهل زيادتي، أهل طاعتي، أهل كرامتي، وأهل معصيتي لا أقنطهم أبدا من رحمتي. وأهل معصيتي لا أقنطهم أبدا من رحمتي. إن تابوا فأنا حبيبهم، وإن لم يتوبوا فأنا طبيبهم. إن تابوا فأنا حبيبهم، وإن لم يتوبوا فأنا طبيبهم. أبتليهم بالمصائب لأطهرهم من المعايب. من أقبل علي تقبلته من بعيد، ومن أعرض عني ناديته من قريب. ومن ترك لأجلي أعطيته المزيد، ومن أراد رضاي أردت ما يريد. ومن تصرف بحولي وقوتي ألنت له الحديد. من صفى معي صافيته، من أوى إلي آويته، من فوض أمره إلي كفيته. ومن باع نفسه مني اشتريته، وجعلت الثمن جنتي ورضاي. وعد صادق وعهد سابق، ومن أوفى بعهده من الله. يا فرحة التائبين بمحبة الله، فيا فرحة التائبين بمحبة الله. إن الله يحب التوابين
ويحب المتطهرين. الهج بحمده واهتف بشكره وقل اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت وأبوء إليك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. قل أنا الميت الذي أحييته فلك الحمد. قل أنا الميت الذي أحييته فلك الحمد. قل أنا الضعيف الذي قويته فلك الحمد. أنا الصغير الذي ربيته فلك الحمد. أنا الفقير الذي أغنيته فلك الحمد. أنا الضال الذي هديته فلك الحمد. أنا الجاهل الذي علمته فلك الحمد. أنا الجائع الذي أطعمته فلك الحمد. لك الحمد كله ولك الشكر كله وبيدك الخير كله وإليك يرجع الأمر كله، لا إله إلا أنت. يا رب حمدا ليس غيرك يحمد، يا من له كل الخلائق تصمد. أبواب غيرك ربنا قد أوصدت ورأيت بابك واسعا لا يوصد. روي عن منصور بن عمار قال خرجت ليلة وظننت أني أصبحت وإذا علي ليل، فقعدت عند باب صغير فإذا بصوت شاب يبكي ويقول وعزتك وجلالك ما أردت بمعصيتي مخالفتك وقد عصيتك حين عصيتك، وما أنا بنكالك جاهلا ولا لعقوبتك متعرضا ولا بنظرك مستخفا، ولكن سولت لي نفسي وغلبتني شقوتي وغرني سترك المرخي علي، فالآن من عذابك من يستنقذني وبحبل من أعتصم إن قطعت حبلك عني. وسوءتاه من أيامي في معصية ربي، ويا ويلي كم أتوب وكم أعود وقد حان لي أن أستحي من ربي. قال منصور فلما سمعت كلامه قلت أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. قال فسمعت صوتا واضطرابا شديدا ومضيت لحاجتي، فلما أصبحنا رجعت وإذا أنا بجنازة على الباب وعجوز تذهب وتجيء، فقلت لها من الميت؟ فقالت لا تجدد علي أحزاني. قلت إني رجل غريب. فقالت هذا ولدي، مر بنا البارحة رجل لا جزاه الله خيرا فقرأ آية فيها ذكر النار فلم يزل ولدي يضطرب ويبكي حتى مات. قلت إنا لله وإنا إليه راجعون. قلت هكذا والله صفة الخائفين يا ابن عمار. سبحان من وفق للتوبة أقواما وثبت على صراطها أقداما، يا من ليس لي منه مجير بعفوك من عذابك أستجير. إن تعذبني فبعدلك وإن ترحمني فأنت به جدير. إن علاج مشاكل الشباب والشيب وأصحاب الهموم والغموم هو الفرار إلى الله بالانضمام إلى قوافل العائدين. نعم، الانضمام إلى قوافل العائدين إلى الله بعد طول غياب، الذين أحرقتهم الذنوب والمعاصي، الذين جربوا الحياة في الظلام ثم اكتشفوا النور، الذين بدلوا ذل المعصية بعز الطاعة، الذين انتصروا على النفس والهوى والشيطان وحزبه، الذين آثروا الجنة على النار، الذين ندموا على ما فرطوا في جنب الله. قال صلى الله عليه وسلم الندم توبة. قال بعضهم إن العبد ليذنب الذنب فلا يزال نادما حتى يدخل الجنة، فيقول إبليس ليتني لم أوقعه في الذنب. وقال طلق بن حبيب إن حقوق الله أعظم من أن يقوم بها العباد، ولكن أصبحوا تائبين وأمسوا تائبين. ليس عيب أن تخطئ، ليس عيب أن تخطئ، لكن كل العيب أن تصر على الخطأ.
عيب أن تتمادى في الخطأ، عيب أن تنسى فضل الله عليك، عيب أن تنسى رقابة الله لك. جاء رجل إلى إبراهيم بن أدهم فقال: يا إبراهيم، لقد أسرفت على نفسي بالذنوب والمعاصي، فقل لي في نفسي قولا بليغا. قال: أعظك بخمس، أعظك بخمس. قال: هات الأولى. قال: الأولى: لا تأكل من رزق الله واعص الله. قال: كيف يا إبراهيم وهو الذي يطعم ولا يطعم؟ قال: عجبا لك، تأكل من رزقه وتعصيه. قال: هات الثانية. قال: الثانية: لا تسكن في أرض الله واعص الله. قال: كيف يا إبراهيم؟ الأرض أرضه والسماء سماؤه. قال: عجبا لك، تأكل من رزقه وتسكن في أرضه وتعصيه. قال: هات الثالثة. قال: الثالثة: اذهب في مكان لا يراك فيه الله واعص الله. قال: أين يا إبراهيم وهو الذي لا تأخذه سنة ولا نوم؟ قال: عجبا لك، تأكل من رزقه وتسكن في أرضه وفي كل مكان يراك ثم تعصيه. قال: هات الرابعة. قال: الرابعة: إذا أتاك ملك الموت ليقبض الروح فقل له: إني لا أموت الآن. قال: من يستطيع يا إبراهيم؟ والله يقول: إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. قال: عجبا لك، تأكل من رزقه وتسكن في أرضه وفي كل مكان يراك ولا تستطيع رد الموت إذا أتاك وتعصيه. قال: هات الخامسة. قال: الخامسة: إذا جاءتك الزبانية ملائكة العذاب تأخذك إلى النار فخذ نفسك إلى الجنة. قال: من يستطيع هذا يا إبراهيم؟ من يستطيع هذا يا إبراهيم؟ قال: عجبا لك، تأكل من رزقه وتسكن في أرضه وفي كل مكان يراك ولا تستطيع رد الموت إذا أتاك ولا تملك لنفسك جنة ولا نار ثم تعصيه. قال: اسمع يا إبراهيم، أنا أستغفر الله وأتوب إليه. أنا يا إبراهيم أستغفر الله وأتوب إليه. فأعلنها توبة وإنابة وفرارا إلى الله، أعلنها رجعة وانضماما إلى قوافل العائدين. وأنت، نعم أنت، إياك أعني يا من تأكل رزقه وتسكن في أرضه وفي كل مكان يراك ولا تستطيع رد الموت إذا أتاك ولا تملك لنفسك جنة ولا نارا. أما آن أن تتوب؟ أما آن أن تتوب وتستغفر علام الغيوب؟ أما آن أن تنضم إلى قوافل العائدين؟ أما آن لما أنت فيه متاب؟ وهل لك من بعد الغياب إياب؟ تقضت بك الأعمار في غير طاعة سوى عمل ترجوه وهو سراب. وليس للمرء سلامة دينه سوى عزلة فيها الجليس كتاب. يعني القرآن كتاب حوى العلوم بكلها وكل ما حوى من العلوم صواب. ففيه الدواء لكل داء فاظفر به فوالله ما عنه ينوب كتاب. تعال نسمع أخبار أصحاب تلك القوافل ماضيا وحاضرا. تعال نأخذ العبرة من قصصهم، قصص ممزوجة بالندم والدموع، قصص مليئة بالصور والعبر يشكو أصحابها قبل الانضمام إلى قوافل العائدين من الهموم والغموم، مآس وآهات، غرقوا في لجج المعاصي والمنكرات، فمن خمور ومخدرات وفواحش ومنكرات. وكانت النجاة بالفرار إلى الله والانضمام إلى قوافل العائدين. الخبر الأول: لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. عن أبي هشام الصوفي رحمه الله قال: أردت البصرة فجئت إلى سفينة أركبها وفيها رجل معه جارية، فقال لي الرجل: ليس ها هنا موضع. فسألته الجارية أن يحملني ففعل. فلما سرنا دعا الرجل بالغداء فوضع، فقالت الجارية: ادع ذاك المسكين ليتغدى معنا. فجئت على أنني مسكين. فلما تغدينا قال: يا جارية هاتي شرابك، فشرب، وأمرها أن تسقيني فقالت: يرحمك الله إن للضيف حقا
فتركني. فلما دب فيه الشراب قال: يا جارية هاتي عودك وهاتي ما عندك. فأخذت العود وغنت، ثم التفت إلي فقال: أتحسن مثل هذا؟ فقلت: عندي ما هو أحسن منه، عندي ما هو أحسن منه وخير منه. فقال: قلت: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت، وإذا النجوم انكدرت، وإذا الجبال سيرت، وإذا العشار عطلت، وإذا الوحوش حشرت، وإذا البحار سجرت، وإذا النفوس زوجت، وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. وجعل الرجل يبكي حتى انتهيت إلى قوله: وإذا الصحف نشرت. فقال: يا جارية اذهبي فأنت حرة لوجه الله تعالى. ثم ألقى ما معه من الشراب وكسر العود، ثم دعاني فاعتنقني وجعل يبكي ويقول: يا أخي، أترى أن الله يقبل توبتي؟ فقلت: نعم، إن الله يحب التوابين. فقلت: نعم، إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. قلت: نعم، وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات. فتاب واستقام وتبدل حاله. وصاحبته بعد ذلك 40 سنة حتى مات. فرأيته في المنام فقلت له: إلى ما صرت؟ فقال: إلى الجنة. قلت: بماذا؟ قال: بقراءتك علي إذا الصحف نشرت. قال: بقراءتك علي إذا الصحف نشرت. فلا إله إلا الله، كيف سيكون حالي وحالك إذا الصحف نشرت، وإذا السماء كشطت، وإذا الجحيم سعرت، وإذا الجنة أزلفت؟ علمت نفس ما أحضرت. يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية. فلا إله إلا الله إذا نطقت العينان وقالت: أنا للحرام نظرت. لا إله إلا الله إذا نطقت الأذنان وقالت: أنا للأغاني والحرام استمعت. ولا إله إلا الله إذا نطقت اليدان وقالت: أنا للربا والحرام أخذت. فلا إله إلا الله إذا نطقت الرجلان وقالت: أنا للحرام مشيت. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. ويوم يحشر أعداء الله إلى النار فهم يوزعون حتى إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون. وقالوا لجلودهم: لم شهدتم علينا؟ قالوا: أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو بكل خلق عليم. وما كنتم تستترون أن يشهد عليكم سمعكم ولا أبصاركم ولا جلودكم، ولكن ظننتم أن الله لا يعلم كثيرا مما تعملون. وذلكم ظنكم الذي ظننتم بربكم أرداكم فأصبحتم من الخاسرين. فإن يصبروا فالنار مثوى لهم فإن يصبروا فالنار مثوى لهم، وإن يستعتبوا فما هم من المعتبين. وإن يستعتبوا فما هم من المعتبين. مثل لقلبك أيها المغرور يوم القيامة والسماء تمور. قد كورت شمس النهار وأضعفت حرا على رؤوس العباد تمور. وإذا الجبال تقلعت بأصولها فرأيتها مثل السحاب تسير. وإذا النجوم تساقطت وتناثرت وتبدلت بعد الضياء كدور. وإذا العشار تعطلت عن أهلها خلت الديار فما بها معمور. وإذا الوحوش لدى القيامة أحضرت وتقول للأملاك: أين نسير؟ فيقال: سيروا تشهدون فضائحا وعجائبا قد أحضرت وأمور.
وإذا الجنين بأمه متعلق خوف الحساب وقلبه مذعور. هذا بلا ذنب يخاف لهوله، كيف المقيم على الذنوب دهور. هذا بلا ذنب يخاف لهوله، كيف المقيم على الذنوب دهور. حتى ننجو ونفوز في ذلك اليوم ونفلح، لا بد من الفرار إلى الله بالانضمام إلى قوافل العائدين. قال سبحانه: وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. الخبر الثاني: سبحان مغير الأحوال. قال الراوي: لقد تغير صاحبي، لقد تغير صاحبي. نعم تغير. ضحكاته الوقورة تصافح أذنيك كنسمات الفجر الندية، وكانت من قبل ضحكات ماجنة مستهترة تصك الآذان وتؤذي المشاعر. نظراته الخجولة تنم عن طهر وصفاء، وكانت من قبل جريئة وقحة. كلماته تخرج من فمه بحساب، وكانت من قبل يبعثرها هنا وهناك، تصيب هذا وتجرح ذاك، لا يعبأ بذلك ولا يهتم. وجهه هادئ القسمات، تزينه لحية وقورة وتحيط به هالة من نور. وكانت ملامحه من قبل تعبر عن الانطلاق وعدم المبالاة والاهتمام. نظرت إليه وأطلت النظر في وجهه، ففهم ما يدور في خاطري، فقال: لعلك تريد أن تسأل ماذا غيرك؟ قلت: نعم هو ذاك، فصورتك التي أذكرها منذ لقيتك آخر مرة منذ سنوات تختلف عن صورتك الآن. فتنهد قائلا: سبحان مغير الأحوال. قلت: لا بد أن وراء ذلك قصة. قال: نعم، وسأقصها عليك. ثم التفت إلي قائلا: كنت في سيارتي على طريق ساحلي، وعند أحد الجسور الموصلة إلى أحد الأحياء فوجئت بصبي صغير يقطع من أمامي الطريق، فارتبكت واختلت عجلة القيادة من يدي، ولم أشعر إلا وأنا في أعماق المياه. رفعت رأسي إلى أعلى لأجد متنفسا، ولكن الماء بدأ يغمر السيارة من جميع نواحيها. مددت يدي لأفتح الباب فلم ينفتح. هنا تأكدت أني هالك لا محالة. وفي لحظات لعلها ثوان مرت أمام ذهني صور سريعة متلاحقة، هي صور حياتي الحافلة بكل أنواع العبث والمجون. وتمثل لي الماء شبحا مخيفا، وأحاطت بي الظلمات كثيفة، وأحسست بأني أهوي إلى أغوار سحيقة مظلمة. فانتابني فزع شديد، فصرخت في صوت مكتوم: يا رب يا رب، أمن يجيب المضطر إذا دعاه. ودرت حول نفسي مادا ذراعي أطلب النجاة، لا من الموت الذي أصبح محققا، بل من خطاياي التي حاصرتني وضيقت علي الخناق. أحسست بقلبي يخفق بشدة، فانتفضت وبدأت أزيح من حولي تلك الأشباح المخيفة، وأستغفر ربي قبل أن ألقاه. أحسست أن كل ما حولي يضغط علي، كأنما استحالت المياه إلى جدران من الحديد. فقلت: إنها النهاية لا محالة. فنطقت بالشهادتين وبدأت أستعد للموت، وحركت يدي فإذا بها تنفذ في فراغ يمتد إلى خارج السيارة. وفي الحال تذكرت أن زجاج السيارة الأمامي مكسور، شاء الله أن ينكسر في حادث منذ 3 أيام. وقفزت دون تفكير ودفعت بنفسي من خلال هذا الفراغ. خرجت من أعماق الماء فإذا الأضواء تغمرني، وإذا بي خارج السيارة. ونظرت فإذا جمع من الناس يقفون على الشاطئ، كانوا يتصايحون بأصوات لم أتبينها. ولما رأوني نزل 2 منهم وأخرجاني من الماء. وقفت على الشاطئ ذاهلا عما حولي، غير مصدق أني نجوت من الموت وأني الآن بين الأحياء. كنت أتخيل السيارة وهي غارقة في الماء، فأتخيلها تختنق
وتموت وقد ماتت فعلا، وهي الآن راقدة في نعشها أمامي. لقد تخلصت منها خرجت مولودا جديدا لا يمت إلى الماضي بسبب من الأسباب. أحسست برغبة في الركض بعيدا والهرب من هذا المكان الذي دفنت فيه الماضي الدنس. مضيت إلى البيت، إنسانا آخر غير الذي خرج قبل ساعات. دخلت البيت وكان أول ما وقع عليه بصري صور معلقة على الحائط لممثلات وراقصات ومغنيات. اندفعت إلى الصور أمزقها، ثم ارتميت على سريري أبكي، ولأول مرة أبكي. أحس بالندم الندم على ما فرطت في جنب الله. فأخذت الدموع تنساب في غزارة من عيني، وأخذ جسمي يهتز. وبينما أنا كذلك إذا بصوت لطالما سمعته وتجاهلته. إنه صوت الأذان يجلجل في الفضاء، وكأني أسمعه لأول مرة. وجلجلة الأذان في كل حي، ولكن أين صوت من بلالي؟ منائركم علت في كل ساح، ومسجدكم من العباد خالي. يقول: فانتفضت واقفا وتوضأت. وفي المسجد بعد أن أديت الصلاة أعلنت توبتي، وجلست أبكي وأدعو الله أن يغفر لي خطيئتي. ومنذ ذلك الحين وأنا كما ترى. قلت: هنيئا لك الدموع الحارة، وهنيئا لك الانضمام إلى قوافل العائدين. قال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. وقال صلى الله عليه وسلم: كل ابن آدم خطاء، وخير الخطائين التوابون. قال عمر رضي الله عنه: التوبة النصوح أن يذنب العبد ثم يتوب فلا يعود فيه. وقال الحسن البصري: التوبة النصوح ندم بالقلب، استغفار باللسان، ترك بالجوارح، وإضمار بأن لا يعود. وقال يحيى بن معاذ: علامة التائب إسبال الدمعة، وحب الخلوة، والمحاسبة للنفس في كل همه. اللهم اجعلنا من التوابين، واجعلنا من المتطهرين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الخبر الثالث: أترضى أن تكون مثل هذا؟ شاب صالح يقول: كان لي قريب بعيد، قربه النسب وأبعده الدين، وبحكم اطلاعي على دقائق حياته وتفاصيل أيامه فقد تأكد لي أنه لا يصلي مطلقا، ومثله كثير. نصحته مرات ومرات لعله يتعجل في إصلاح أمره ويستقيم في صفوف المصلين، ولكنه كان يقدم ويؤخر، ويظن أن العمر طويل والحياة دائمة. هلك المسوفون، والمسوف الذي يقول سأتوب وهو مصر على الذنب. كم قلت له: كم ستعيش؟ 20 30 بل 80، ثم ماذا؟ لا بد من الرحيل من دار الغرور. طالت بك الأيام أم قصرت عنك الليالي؟ وفي ليلة لم يتوقعها، في ليل مظلم، استحوذ عليه الشيطان فأنساه ذكر الله. أطلق قدميه تركض في أوحال المعصية وأوزار الجريمة. ألهته الأماني وغرته نسمة الحياة وبهجة الدنيا، ومثله كثير. استحوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله، وفجأة على غير موعد نزل به نازل، وطرق بابه طارق. ولم يكن هذا الضيف ليزوره إلا هذه المرة فحسب، ولكنها زيارة ثقيلة مؤلمة. إنه الزائر الذي لا يرد. حاول أن يؤخره، أن يؤجله، فلم يستطيع. أراد أن يتفاهم معه فلم يستطيع. أراد أن يدفعه بالدواء والطبيب، بالمال والأولاد، فلم يستطيع. حاول بكل الوسائل الدفاعية فلم يستطيع. حيل بينهم وبين ما يشتهون. انتهى كل شيء. هوت آمال عظام وأحلام كالجبال. حشرج الصدر وضاقت الأنفاس وغادرت الروح، وأمامه
أسئلة صعاب وجنة ونار، أعيد وأكرر: هلك المسوفون، هلك المسوفون. يقول الشاب: لم يكن هو أول من غادر الحياة بهذه السرعة من أسرتي، ولم يكن هو الشاب الوحيد الذي فقدناه، ولكن كان لحياته فجيعة ولموته عبرة، وكان يوم موته وتغسيله والصلاة عليه ثم دفنه يوما مشهودا غاب عنه كثير، وكنت أولهم، فكيف أصلي على من حرم الله عز وجل ورسوله الصلاة عليه؟ لم أصلي عليه طاعة وعبادة لله حتى تم كل شيء. يقول الشاب: ثم اجتمعت وأقاربي في مجلس ضم الكثير وأكثرهم عالم بأمور الدنيا جاهل بأمور الدين، كما قال الله: يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون. فقام أحدهم شاهرا سيفه ومصوبا سهمه ورافعا صوته باستغراب يملأه الاستهزاء، وهو يسمع الجميع: أين أنت عن صلة الرحم والقيام بالواجب؟ فها هو فلان مات، فها هو فلان قد مات ولم نر لك أثر ولم نعلم لك مكانا. اتجهت نحوي العيون بالعتاب، وتحركت الأيدي تلوم، والألسنة تقول: أين أنت عن واجب الصلاة والعزاء؟ وأضاف أحدهم مستهزئا: تصلي وتصوم ولا تعرف حقوق القريب وواجبات الأسرة. وأخذ المجلس يتحدث ويقول وأنا لا أرد عليهم حتى إذا أفرغوا سهامهم وانتهوا، قلت للمتحدث الأول بصوت يسمعه الجميع: ما رأيك لو صليت صلاة المغرب 4 ركعات، هل يجوز ذلك؟ سكت ولم يجب، وهو يحرك حاجبيه ويهز يده باستغباء عجيب. كررت وأعدت السؤال وطلبت الإجابة منه بصوت مسموع حتى يسمع المجلس. قال لي بعد تكرار السؤال عليه 3 مرات: لا يجوز. قلت له: أحسنت، أحسنت، هذا أمر الله ورسوله، فنحن نطيع الله في هذا ونطيع رسوله صلى الله عليه وسلم. إن الكتاب والسنة يأمران أن لا نصلي على من مات وهو لا يصلي، وسماه كافرا. رفعت صوتي والحق يعلو ولا يعلى علي، وأنا أفرغ سهما من كنانتي: هل أسمع كلام الله ورسوله وأطيع أمرهما، أم أسمع كلامك أنت وهرائك؟ استدرت نحو المجلس وأنا أقول: أمرنا أن لا نصلي على من مات وهو تارك للصلاة، ولا نغسله ولا ندفنه في مقابر المسلمين، ولهذا لم أصلي عليه سمعا وطاعة لله ورسوله. خيم صمت على المجلس وأغمدت السيوف، فقد ظهر الأمر واضحا جليا. قل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. يقول الشاب: مرت شهور فإذا كثير من شباب أسرتنا وقد سمع ورأى هذا الموقف يعيد حساباته ويراجع أفعاله، ويخشى أن يمر عليه يوم لا يجد فيه من يصلي عليه. لقد كان هلاك هذا القريب رحمة لمن بعده وعبرة لمن خلفه، ولا يزال يتردد في جنبات المسلمين قول الله عز وجل: ولا تصلي على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره. وقول المصطفى صلى الله عليه وسلم: العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة، فمن تركها فقد كفر. فقل لي بالله العظيم، كيف حال الشباب اليوم مع صلاتهم؟ كيف حال الشباب اليوم مع صلاتهم؟ حال عجيبة. قسم لا يصلي ولا يركع لا بليل ولا بنهار، وقسم يقدم ويؤخر وينام، يصلي متى ما شاء وكيفما شاء. ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم، يوم يقوم الناس لرب العالمين؟ أما آن لهؤلاء أن ينتظموا في صفوف المصلين وينضموا إلى قوافل العائدين؟ خل الذكار الأربع
والمعهد المرتبع والضاعن المودع وخل عنه ودعي. واندب زمانا سلفا سودت فيه الصحفا ولم تزل معتكفا على القبيح الشنع. كم ليلة أودعتها مآثم أبدعتها لشهوة أطعتها في مرتع ومضجع. وكم خطا حثدتها لخزية أحدثتها وتوبة نكدتها لملعب ومرتع. وكم تجرأت على رب السماوات العلا ولم تراقبه ولا صدقت فيما تدعي. وكم غمضت بره وكم أمنت مكره وكم نبذت أمره نبذ الحدى المرقع. ولم ركضت باللعب وفهت عمدا بالكذب ولم تراقب ما يجب في عهده المتبع. فالبس شعار الندم واسكب شآبيب الدم قبل زوال القدم وقبل سوء المصرع. واخضع خضوع المعترف ولذ ملاذ المقترف واعص هواك وانحرف عنه انحراف المقلع. إلى متى تسهو وتني ومعظم العمر فني فيما يضر المقتني ولست بالمرتدع. قال بعض الحكماء: تعرف توبة الرجل بأربعة أشياء. أولها أن يمنع لسانه من فضول الكلام من غيبة ونميمة وكذب. ثانيها أن لا يحمل في قلبه حسدا ولا عداوة لأحد من المسلمين. ثالثها أن يترك أصحاب السوء ولا يصاحب أحدا منهم. الرابع أن يكون مستعدا للموت نادما على الذنب مستغفرا لما سبق من ذنوبه مجتهدا في طاعات ربه. يا من يرى مد البعوض جناحها في ظلمة الليل البهيم الأليل ويرى نياط عروقها والمخ في العظام النحل. اغفر لعبد تاب من زلاته ما كان منه في الزمان الأول. هذا سوبربان أزرق موديل 86 رقم اللوحة دال حاها 166. سد الطريق على سيارة أخرى. نرجو على صاحب السيارة أن يحرك سيارته. الخبر الرابع: طريق المخدرات طريق غرق فيه كثير من الشباب إلا من رحم الله. يقول الشاب وهو يروي مأساته: بعد أن أنهيت دراستي الثانوية عملت موظفا في إحدى الشركات التجارية وقد فصلت من العمل لكثرة تغيبي وعدم انضباطي. عملت بعدها أعمالا مختلفة من بناء وتجارة وغيرها حتى استطعت أن أكون نفسي وأجمع مبلغا من المال. وفي أحد الأيام عرض علي أحد الشباب فكرة السفر إلى إحدى الدول الآسيوية وكان يروي لي مغامراته ومشاهداته. كان يجاهر بالمعصية والعياذ بالله. يقول الشاب: كان صاحبي يحدثني عن المتع المحرمة وكأنه يغريني بالسفر حتى عزمت عليه واستحوذني الشيطان. فكان صاحبي أول المرحبين بل تكفل بشراء تذكرة السفر على أن أتكفل أنا هناك ببقية المصاريف. وسافرنا. هناك رأينا جموعا من الشباب ليس لهم هم إلا المتعة المحرمة. اليوم الأقصى يشتكي والشباب يغرق في أوحال المعاصي والمنكرات. ها هو الأقصى يلوك جراحه والمسلمون جموعهم آحاد. يا ويلنا ماذا أصاب رجالنا؟ أو ما لنا سعد ولا مقداد؟ يقول الشاب: رأينا هناك جموعا من الشباب ليس لهم هم إلا المتعة المحرمة فتعلمت من الشباب التدخين وشرب الخمر ثم الزنا ثم تعاطي المخدرات. خضنا في كل الوحول القذرة حتى بلغنا الحضيض ثم عدنا، وبعد فترة جمعنا مبلغا آخر من المال ثم سافرنا إلى بلد آخر أشد فسادا وجربنا كل شيء. وفي إحدى الليالي
رفض أحد الشباب إعطائي حقنة المخدرات المعهودة، فخرجت من الفندق وقابلت مجموعة من المروجين فدعوني إلى مقرهم، فذهبت معهم وعرضوا علي أنواعا كثيرة من المخدرات كنت أجهل بعضها ومدى تأثيره على الجسم. وبعد تعاطي المخدرات والمسكرات دعاني أحدهم إلى الغرفة المجاورة لممارسة الزنا بعد أن أمرني بدفع الثمن مقدما. وكنت في سكر شديد لا أدري ما أصنع، فقبلت العرض ولم أكن أدري أني أمشي برجلي إلى الهاوية. ثم بعد أيام عدنا من السفر ومارست حياتي الطبيعية، لكن شبح المخدرات كان يطاردني في كل مكان. أصبح شبح المخدرات يطاردني في كل مكان، وقد نصحني بعض المخلصين بالتوجه إلى المستشفى لتلقي العلاج، فوعدتهم بالذهاب ولم أذهب. توالت السفرات لممارسة تلك الأعمال المشينة التي أصبحت جزءاً لا يتجزأ من حياتي البائسة المتدهورة، حتى نفذت النقود فاحترفت السرقة من هنا وهناك. تعلمت فنون النصب والاحتيال حتى أجمع لمتعتي المحرمة. وفجأة شعرت بوعكة صحية فذهبت إلى المركز الصحي بحثاً عن العلاج. وبعد تحليل عينة من دمي أخبروني بأني حامل لفيروس الإيدز. فضاقت الدنيا في وجهي. يا للهول، يا للمصيبة، لقد ذهبت تلك اللذات وانقضت تلك الحسرات، فلم يبقى إلا الآلام والحسرات. وحسرتاه على أصحاب لم ينفعوا، وحسرتاه على أحباب لم يشفعوا. يا حسرتاه يوم طال السهر ولم أعد زادا للحفر. يا حسرتاه على عمر مضى وزمان ولى وانقضى ولم أتقي فيه حر لظى. يا حسرتاه إذا كشف الديوان بخطايا اللسان وزلات الجنان وقبيح العصيان. يا حسرتاه إذا وضع الكتاب ونشر ما فيه من خطأ وصواب وعرض الشباب. يا حسرتاه على صلاة أضعتها وزكاة منعتها وأيام أفطرتها. يا حسرتاه على أوقات أهدرتها. يا حسرتاه على ذنوب ارتكبتها وفواحش اقترفتها. يا حسرتاه يوم لم يلهج لساني بذكره ولم تقم جوارحي بشكره. يا حسرتاه يوم يفوز الصالحون بالدرجات. يا حسرتاه يوم يهوي الظالمون في الدركات. قال سبحانه: وأنذرهم يوم الحسرة، وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون. وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون. إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون. يقول الشاب: لقد ذهبت تلك اللذات وانقضت تلك المسرات، فلم يبقى إلا الآلام والحسرات، لم يبقى إلا الآثام والأوزار والتبعات. تفنى اللذاذة ممن ذاق صفوتها من الحرام ويبقى الإثم والعار. تبقى عواقب سوء في مغبتها، لا خير في لذة من بعدها النار. هذه حكايتي باختصار، وكل ما أعرفه أنني مصاب بمرض الإيدز وأني أنتظر الموت. وعلى الرغم من أني أسير إلى الموت سيرا سريعا فلا بأس، فقد أفقت من غفوتي وأفقت من غفلتي. وأنصح كل شاب عاقل بالالتزام بتعاليم الدين الحنيف، تلك التعاليم التي لطالما سمعناها ولم نتبعها، إنما اتبعنا النفس والهوى والشيطان. وقد خاب من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله الأماني. أقول لإخواني الشباب: احذروا المخدرات والفواحش والمنكرات، فإنها الهلاك الماحق.
احذروا من رفقة السوء فإنهم جنود إبليس اللعين. يقول: أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، فلعلكم تقرؤون كلماتي هذه وأنا تحت التراب. فلعلكم تقرؤون كلماتي هذه وأنا تحت التراب، فاسأل الله لي الرحمة. لعلكم تقرؤون كلماتي وأنا تحت التراب، قد فارقت الروح الجسد وصعدت الروح إلى باريها، فاللهم يا من وسعت رحمته كل شيء. فاللهم يا من وسعت رحمته كل شيء، ارحم عبدك الضعيف المسكين. يا رب إن عظمت ذنوبي كثرة فلقد علمت بأن عفوك أعظم. إن كان لا يرجوك إلا محسن فبمن يلوذ ويستجير المجرم. ما لي إليك وسيلة إلا الرجاء وجميل عفوك ثم أني مسلم. لو رأيت التائب رأيت جفنا مقروحا تراه في الأسحار على باب الاعتذار مطروحا. سمع قول الإله يوحي فيما يوحي: توبوا إلى الله توبة نصوحا. التائب مطعمه يسير وحزنه كثير ومزعجه مثير وكأنه أسير قد رمي مجروحا، ولسان حاله يردد: توبوا إلى الله توبة نصوحا.